ماتش في الحقيقة كنا وجدنا له، راه 7 سيمانات وحنا جالسين، الدراري داروا اللي عليهم وجاو جا l'effectif. في الحقيقة كانوا تقريبا راه deux équipes عندنا، داروا اللي عليهم وال score خير دليل عن ذلك. كان شوية ديال التراخي في الماتش، ولكن الدراري عاودوا رجعوا تكونسونطراو وكانوا concentrés. باش يعرف كل شيء هو انه بهاد la victoire هادي راه نقدروا نكونوا مكلاسين ثانيين، ويعني la montée بين يدينا، يعني اي match compte فهاد ال championnat ديال la première division. الامل بين يدينا حنا تقريبا 80%، يعني ها le premier match هذا دينا، deuxième match ديال ال retour الى ربحنا الفريق ديال تازا غيكون عندنا امل كبير. ودابا تشوفوا في الاخر في ال classement، وان شاء الله الدراري يديروا جهدهم، راه كلشي باغي la montée، يعني راه ما كنلعبوش حنا على الخاوي، كنموتوا على هاد le drapeau ديال الماس وعلى ال tenue ديالنا. وراكم كتشوفوا الدراري كيتقاتلوا رغم الصعوبات، والدراري منين كيجيو و la montée بين يدينا، راه حنا اللي كنطلعوا الفرقة وحنا اللي غنديروا كل شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكروا كاع هاد الجماهير هذه اللي حضرات وساندت فريق المغرب الفاسي لكرة اليد، اللي عطى واحد الجهد كبير وعطى واحد الطاقة ايجابية للاعبين. كيف ما شتي الفريق كيحتوي على واحد مجموعة ديال الشباب اللي كيتقاتلوا وتيلعبوا على ال tenue وكيعراقوا عليه باش هاد الفرح يبقى ديما الفوق. وكنشكروا كاع اللعابه اللي كيتقاتلوا، وكنشكروا كاع سي توفيق الحوات وسي رشيد الكاوزي اللي ساهرين باش يخليو هاد الفرح ديما في الفوق وما يطيحش. وكيف ما شفتي لا لعبنا بجد وبحال هاد المقابلات وخرجنا بنتائج بحال هكا، لما لا نطلعوا نلعبوا ال barrage، ومن ال barrage ان شاء الله نربحوا ماتشات ونطلعوا للقسم الممتاز ان شاء الله. السلام عليكم، الكوزي رشيد مدرب مسير كما العادة. بالنسبة للمقابله كانت عندنا مقابله سد، يا اما اللاعب على مباريات سد للصعود للقسم الوطني الممتاز، او اللاعب على مباريات سد للنزول للقسم الوطني التالي. ولكن رغم الظروف المادية دائما اللي تنشيروا لها، ورغم عدم تواجد اي مسؤول من المكتب المدرب باستثناء سي طه بوهلال والسي الكندري، مشكورين اللي ديما تيشجعوا جميع الفروع. صراحة الناس اللي بغاو يخدموا تنتمناو على ان الجهات المسؤولة تعاونهم باش يزيدوا بهذا المكتب المديري اللي راه تيعيش في واحد المشاكل لا تحصى. بالنسبة للفريق ديالنا هذه السنة عندنا امل على اننا نلعبوا على مباريات السد، ولكن اذا توفرت لنا الظروف. لحد الان ضمننا البقاء ديالنا في القسم الوطني الاول، ولكن الطموح هاد اللاعبين اللي مازال لحد الان تيضحيو بالاموال ديالهم صراحة، فالامل ديالنا اننا نمشيو نلعبوا مباريات السد، لما لا؟ والجمهور زعما في الحقيقة هاد النهار ثقوا فينا، واخا كانوا deux défaites هنا في ال terrain، هما deux مازال كيجيو كيشجعوا بنفس le rythme، واخا كاين ماتش ديال ال foot. شوف تبارك الله الدراري شحال جاو، وكان حافز للدراري ديالنا وشفنا التفاعل معاهم ديما. يعني حنا مازال كنتسناو le soutien ديالهم، واخا تنكونوا برا ال terrain راه بحال الا راهم معنا، كنتلاقاو مساويين. الطاقة الايجابية راه حنا عندنا la page ديالنا العز اخويا الله يحفظك، عندنا la page ديالنا راه كنشوفوا غير commentaire واحد يكتب لك غير bonne chance ولا هذا، واخا الخسارة عرفتي راه كتزيد فينا بزاف، وضروري من ال support. يعني راه صعيب يد وحده ما كتصفقش، وما راهم معنا حنا عارفين وحنا دايرين اللي علينا، كمالوا على الله اخويا.